هاي بخصوص ال dress code للرجال إذا بدهم يحضروا مراسم الدفن أو بدهم يروحوا يعزوا. طبعا اللباس بده يكون رسمي، البدلة السوداء الرسمية ممكن تكون كحلة غامق أو ممكن تكون رمادي غامق. القميص لازم تكون بيضة، الكرافات أو ال tie لازم تكون سوداء، ممكن تكون كحلة غامق وممكن تكون رمادي غامق، على شرط إنه ما يكون عليها ولا أي نقشة ولا أي design. بالنسبة للعسكريين ممكن يلبسوا البدلة العسكرية، وطبعا الخليجيين بيلبسوا الثوب الأبيض. ما فينا للشباب نلبس لا جينز، لا تيشيرت، لا شورت، لا قمصان مقلمة بالطول بالعرض ملونة، ولا حتى tennis shoes. ال shoes لازم يكون أسود رسمي. بخصوص الستات الحلوين الحديث شوي بطول، طبعا لون الحداد إنه أسود، ممكن نلبس ألوان غامقة مثل الكحلة والرمادي، شرط إنه ما نكون من أهل الفقيد. ممكن نحط أبيض فيه، يعني ensemble أسود نلبس عليه قميص بيضة، بس مش العكس، ما بنلبس ensemble أبيض وبنحط أسود لحتى ما نكون كتير عم نلفت نظر بقلب العزاء أو بقلب الدفن. خلينا نذكر بعضنا إنه المناسبة مناسبة عزاء مش فرح، واللون الأسود مثل ما بنعرف بينلبس بالأفراح وبالأطراح. إذا الفستان أو ال ensemble هو خرج سهرة، يعني أكيد أكيد مش خرج عزاء. ما لازم يكون لا قصير ولا مقور ولا بلالي ولا ضيق ولا سكسي ولا مفتوح على الظهر ولا مفتوح على الصدر، أكيد ما في لا شك ولا برق ولا خرز. وإذا كان في جلد الأفضل إنه جاكيت تكون جلد، مش بنطلون جلد ضيق قد الجسم، ولا حتى dress جلد كله سوا. فينا نلبس ensemble أبيض أو فستان أبيض في حال أهل الفقيد طلبوا منا هيدا الشيء، وعادة بصير إذا كان الميت بعيد من هون صغير بالعمر. طبعا بخصوص ال shoes لازم تكون مسكرة، الأفضل ممكن تكون مفتوحة، الكعب مش أكتر من 7 سنتيمتر. المجوهرات منحط ال minimum مجوهرات، يعني بلكن حلق كتير صغير، يا ذهب يا لولو يا الماس، مع خاتم الزواج مع ساعة. الاكسسوارز اللي عادة بنحطها بالسهرات وبالظهرات ابدا منا مطلوبة للعزاء. بدنا ننتبه على ال make up تبعنا كمان، بنذكر حالنا انه نحن جايين على مناسبة حزينة، ممنوع ال full make up، ممكن الترتيب على الخفيف، يعني نتفة gloss، قلم كحلة، شوية ماسكارا، مش غلط بس مش أكتر من هيك. هيدا إذا نحن كنا رايحين نحضر مش أهل الفقيد. طبعا ال vernis لازم يكون nude color أو French، وأكيد ال vernis ما بيكون أحمر، ممكن يكون أسود أو كحلي. ممكن نحط عوينات شمس، مش غلط. هيدي هي بالإجمال كل ال dress code، وإن شاء الله يا رب ما بتلبسوا الأسود إلا بالأفراح.